السلام عليكم، معكم سارة في المطبخ. اليوم بدنا نعمل الليزي كيك أو كيك البسكويت بالشوكولاتة. سريع وطيب كتير، مفضل عند كتير منا. حتى بنعمله مش بس لأنه سهل، لأنه عن جد طيب كتير ومنحب طعمته. منحط 3/4 كوب سكر، منضيف عليهم ربع كوب كاكاو بودرة غير محلى، منخلطن، ما ضروري يكون منخول الكاكاو، منخلطن ومنفرفت الكتل الكبيرة بالمعلقة. بعد ما نخلطن منيح منضيف عليهم نص كوب حليب سائل، ومنضوي على نار هادية ومنخفق حتى يمتزجوا المكونات ويخف التكتلات عنا. واهم شي على نار هادية كرمال ما يلدوا عنا المكونات وتطلع عنا طعمة منا طيبة. الخفق بس اقل من دقيقة، وبعدين منضيف نص كوب زبدة او 115 جرام، ومندوبها كمان مع مزيج الحليب والكاكاو والسكر. وكل عملية عمل الصوص على نار هادية كتير بتكون، ما منقوي النار ابدا. بس تدوب الزبدة منضيف 4 قطع شوكولا سودا، القطع الكبار اللي بنستعمله للحلويات او 90 جرام. والكمية فيها تنزيد بس ما بتتنقص، فينا نزيدها شوي، بتحمل اسن اكتر بس اقل ما بتحمل. واذا حتستعملوا شوكولا منا سودا، شوكولا تكون حلوة كتير، بدكم تخففوا من كمية السكر كرمال ما يطلع عندكم اخر شي الكيك كتير حلو. منحرك ليدوب الشوكولا عنا، ما في داعي كل وقت يضل على النار، منحطه شوي بنرجع منشيله على جنب، وبنخلط حتى تدوب الشوكولا بالكامل على الحرارة لحالها. وهيك بتكون الصوص خلصت عنا. وهلأ كرمال البسكويت مستعملة هون علبتين ديجستيف، 34 قطعة بالمجموع، العلبة وزنها 250 جرام. فضلوا عن البسكويت السادة لأنه طعمه بيطلع أقوى وأطيب بهالكيكات وهالحلويات، وكمان لونه بيعطي لون كتير حلو بس تنقص. وطبعا انتم منكم متأيدين بالماركة كديجستيف، فيكم تستعملوا أي نوع، في كتير أنواع مشابهة وبسعر أرخص، بس الفكرة هي إنه بسكويت القمح مش البسكويت السادة، لأنه طعمه أقوى وأطيب كتير بالليزي كيك. وطبعا فيكم تستعملوا البسكويت السادة العادي، بسكويت الشاي بداله بنفس الكمية. وهيدي صوص الشوكولا اللي عملناها، صوص رائعة كتير مرتبة وطيبة، وبتضيف طعم رائع للليزي كيك. هلأ الصوص نحن ما منزيدها سخنة أبدا على البسكويت لأنه بيتش وبيصير معجن معنا، كرمال هيك منتركها لتصير حرارتها معتدلة ودافية، وبعدين منضيفها على البسكويت. بس ننطر على صوص الشوكولا لتصير معتدلة، ما تكون ساخنة، بتصير كل حبة لحالها، بس نقص بتطلع الحبة حلوة ومنحس بطعمتها، ما بتكون تاشة أو معجنة جوا الكيك، فهيدي بتضيف كتير طعمة طيبة على الكيك. نخلط منيح حتى يصير عنا بهيدا الشكل، وحيكون كتير جامد لأنه الصوص بردت فجمتت شوي أكتر، فمنشد عليه شوي بإيدينا أكتر، ما مشكلة. وبعدين منحطن على ورق زبدة قسمت الخليط لنصفين. ورق الزبدة كتير بيسهل علينا، منلفه مثل الساندويشة ومنشد عليه بإيدينا ليتشكل. وإذا ما متوفر عندكم ورق الزبدة بالنايلون أو بأي طريقة أنتم بتتبعوها لتغلفوا الليزي كيك، فوق ورق الزبدة بنرجع منلفه بورق الألومنيوم، منشد منيح كمان. ورق الألومنيوم بخلينا نتحكم بشكله أكتر، وكمان بيحفظه من الحرارة بس بدنا نحطه جوا الفريزر. وفيكم تغلفوه دغري بورق الألومنيوم، بس شوي بيعذب بس بده يفك، فأنا بفضل ورق الزبدة أكتر. منفوتها على الفريزر ومنتركها تجمد كذا ساعة، وفينا ليلة كاملة. بنرجع منطلعها من الفريزر، منشيل عنا دغري الورق كرمال يكون سهل، ننطرها لتدفى شوي، بعدين منقطعها، بيكون طرية لتتقطع. بس نقطعها بنحفظها بتابروير أو أي علبة مغلقة، وبنرجع منحطها بالبراد أو بالفريزر، هيك بتكون قطعة جاهزة مقطعة ودغري جاهزة للتقديم. ومثل ما عم نشوف هيك دغري منشيلهم من ورق الزبدة، كتير بينشالوا بشكل سهل وما بيعذبنا أبدا. وبننطر عليهم ليدفوا شوي لنقطعهم، ما دغري منقطعهم كرمال ما يتفرفطوا لأن حيكونوا جامدين وقاسيين. وهيدا أطيب ليزي كيك صار جاهز عنا. حلو فيه إنه جامد، في أوقات بنعمل ليزي كيك بيدوب دغري بس يصير بحرارة الغرفة، هيدا مكوناته بتخليه يكون جامد، شكله كتير حلو، كتير خرج ناخده معنا بس نكون رايحين عند حدا، وعبالنا ناخد شي سريع وطيب بنفس الوقت.
بنصحكم تجربوا الوصفة كتير طيبة ولذيذة. إن شاء الله يكون عجبكم الفيديو. إذا عجبكم ما تنسوا سبسكرايب، تضغطوا على زر الجرس ليوصلكم كل جديد. صحتين وهنا.